مال جسمها. تعرفون من شفت هاي الحلوة بيمن تذكرت؟ تعرفون بيمن تذكرت من شفت هاي الحلوة؟ اذا اقول لكم ما تصدقون. А как ты каталась? Ты инструктора брала или нет? هلا ام فهد، منوره. تعرفون من تذكرت من شفت هاي الحلوة؟ اتذكرت زينب بنت الديوانيه. تحياتنا زينب بنت الديوانيه، تشبه زينب بنت الديوانيه، نفس الشكل، بس زينب احلى، زينب احلى. سبحان الله، زينب بنت الديوانيه احلى صراحه. ليش واحد يبالغ؟ نفس الشعر هذا السبل، باع شعره شلون؟ نفس الشعرات السبلات، نفس عيونها، نفس الحواجب. زين، هاي تحياتنا زينب بنت الديوانيه وعلى راسي. هاي هنا شفت التوم مالت Не повесили вообще. زياد الطيب الشمري العلم. Красота. الاعلامي استاذ علي، الله يرزقك، لا تكلف يا طيب، لا تكلف، رحم الله والديك. Это новиночка. Она просто роскошная. بدول قلبك استاذ علي الاعلامي، رحم الله والديك. Капсу шейру, капсу шейру, капсу шейру, капсу шейру. Let's go. بدول الله يخلي عيونك، رحم الله والديك. تقول لهم كبسوا وشيروا، هاي متعلمة من العرب، عرفتوا شلون؟ متعلمة من العرب. لا، حقيقة مبين الاجانب مبينين، تدرون شلون مبينين؟ من شو اسمه مالتهم، فهمتوا شلون؟ من الشكل. احنا عندنا مثل هماتين بالعراق، بسوريا، غير دول عربية عندهم شقر، بس مو يعني ذولا مبين دم مالتهم مبين. هسه حتى الفانيله الدلع مالتها شلون لابسته هيجي. زوين طيب منور. عنابه بنت مغداد، هاي شنو هذا؟ هذا منو هذا مسوي باسمي هذا؟ هذا واحد كان مسوي اسمي عنابه بابا، عنابه بنت مغداد بابا نريد نعيش. خرب عرضك على هذا الاسم، مش قد حشاش. خرب عرضك على هيك اسم. مين هذا؟ قال مين هذا؟ عنابه بنت مغداد. شوف Guys, هذا النابه five شلون مسوي له nuggets. شلون Five مسوي له اسم nuggets. وحاط صورتي. Let's go. Crush. Все, я пойду. Congratulations, you so strong. اوكي. Bye bye. باي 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 باي. I love you. Bye bye. روسيا. I love you روسيا. Thank you. Welcome. شوف، I love you روسيا، قالت لي thank you، يعني شلون احترام. اي احنا نحب روسيا. انا الدورة مالتي مالت الاركان 4 سنين يدري بيها الزعيم، تحياتنا له، بروسيا دخلتها 4 سنين، دخلت اركان عقيد 4 سنين دخلت اركان بروسيا. يعرفون هذول كلهم يعرفونه، الروسيين يعرفونه شلون احترام. I love you روسيا، thank you. يعرفونه يعرفونه. زينب بنت الديوانيه هم تعرفنا، تقول السلام عليكم، حتى سلام مثلا هسه 50 مرة تذكريني يا بالله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله، تفضل، من وين؟ من سوريا، وانت؟ على راسي والله، من العراق. سلم راسك والله، ونعم بالعراقية كلهم. اهلا وسهلا. هلا حبيبي. تلعبين احكام عزيزتي؟ يلا احكام الحكم يلا، من 2000 تفضلي مني. صافي، اوكي، 2000 صافي. تمام يا حلوه، تفضلي مد ايدك يا رب. يلا قول يا رب. يا رب يا كريم يا رحيم يا الله. يلا اخوان، تكبيس تكبيس، تونا فاتحين شباب، شوية شوية. تكبيس اخواني تكبيس. نعم. قاسم طنبوره منور خالو حبيبي. شو بتشتغل يا مقداد؟ انا شاعر عراقي، وحال الله يسلمك، وحاليا اشتغل حارس شخصي يم الزعيم. تكبيس اخواني تكبيس. شو تكبيس شباب تكبيس. انت ايش تشتغلين؟ شاعرة. والله؟ يلا الله سمعينا شعر بالله. الله يسلمك. والله هلا ماني حاطة شيء، ماني مجهزة شيء. يعني من القديم، من القديم. عادي، بعدين اسمعك. ها، يعني شو اسمه، تمام. حبيبي، حبيبي الاعلام الطيب، الله ليش يرزقك. بيقولوا لي هربي؟ ها؟ ليش بيقولوا لي هربي؟ من يقول لك؟ الكومنتات، مدري ايش بيهم. والله يا عزيزتي ما اعرف، قسما بالله ما اعرف. هاي يجوز لانه، ها، انت قلتي لهم منين؟ قلتي لهم من لبنان، من لبنان. ايه، من لبنان. اي، اذا من لبنان، العراقيين يطبون عم يسوون هذول اعداء النجاح، دول مو عراقية ولا لبنانيه، يدخلون خاطر يسوون حرب طاحنة بين لبنان، بين روسيا، بين العراق، هاي كل الفكره. يا عكريت، بعرفهم، بعرفهم كذابين، بعرفهم. هسه انت بالبداية قلتي لي اعتقد من روسيا، من سوريا، بعدين قلتي من لبنان، ما فهمنا. ايه، من سوريا طبعا، بس انت نسيت. اي والله حقك على راسه، والله حقك على راسه. يسلم راسك. شو؟ حقك على راسه. على راسك. اي، على راسه، اي. لا، على راسك، لا تلغم الحكي. ما فهمت عليك، العفو. شو عم يصير معك؟ والله ما بعرف انت شو عم يصير معك، ما بتعرف تحكي شعر وما بتعرف تحكي. ايش بيه البنية؟ حقك على راسه، على راسه من فوق هنا، شنو ما تعرف تحكي؟ شنو شو بيه البنية؟ مقداد، هاي البنية لا شاعره ولا شيء، قاعد يا اخي شو اسوي لها؟ عادي، هسه شو علي بيها؟ يعني بنيه صاعده باحترام، صاعده باحترام، شو علي بيها؟ كذب كذب، شو العلاقة؟ استغفر الله العلي العظيم. العزاوي الطيب منور، الله يحفظك، الله يرزقك يا رب. الله يرزقك استاذ علي زوين حبيبي. شدوا تكبيس اخواني، شدوا تكبيس حبايبي. خلونا نشد على ال score لب معاكم على قلبك استاذ علي، رحم الله والديك، الله يرزقك. الله يرزقك استاذ علي، رحم الله والديك. اي والله، الله يرزقك استاذ علي الاعلامي، ممنون منك، ممنون منك، والله يحفظك ويحفظ عائلتك الكريمة. مين حمودي؟ مين حمودي يا جماعة؟ فدوى قلبك، عيونك سالمه، رحم الله والديك، الله يرزقك حبيب قلبي. تكبيس يوم تكبيس شوية فضل وليس امر. داد متجوز؟ مقداد، ليش تلعب ويا العالم الما معروفين؟ يا اخي شنو عالم ما معروف؟ احنا نلعب، انا اصعد ويا العالم كلها، رجاء بكم انت احد يكتب لي كتابات، انا ما امشي ورا، انا اصعد سوريات، لبنانيات، ما حد له علاقة بي، ما حد له علاقة، ما حد يجي يقول لي شو عليكم؟ ايش بيكم عمي؟ انا العب ويا، اريد اغير يومية يومية ويا ملاحي ملاحي، اريد اغير. والله ليك بحياتي ما شفتك طالع مع ملاحي. العفو، ما فهمت. هي اول مرة بشوفك يعني بكل التيك توك، بحياتي ما شفتك طالع. اي والله، ما انا ما العب بس ويا المشاهير، ما العب ويا الناس يعني ما بلعب معروفين. مع المشاهير بحسابي الاساسي، لكن انت بحياتي ما شفتك طالع مع حدا مشهور. لا والله ما شايفته ابد. لا والله ابد ما شايفتك. يلا مو مشكله، الحمد لله اشكر. عزيزتي، هسه انت راح تهربين لو تطبقين حكم راح تهربين؟ لا، اذا تعطي احكام محترمه انفذ، ما تعطي احكام محترمه ما انفذ. انت شفتي واحد مثل وجهي يحكي كلام طالع نازل مو حلو؟ لا ونعم فيك. يلا بما انه قلتي احكام محترمه، اريد منك شغله واحدة صغيرة. تفضل. قولي تحياتي للداعم الاعلامي 10 مرات وهاي هي. يلا، تحياتي للداعم الاعلامي. لا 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 لا، لا. قلت لك تحية هيك. تحية. تحياتي للداعم الإعلامي، تحياتي للداعم الإعلامي، تحياتي للداعم الإعلامي، تحياتي للداعم الإعلامي، تحياتي للداعم الإعلامي. okay، يلا أبشر. شفتك على خير يا مقداد. See you. علق علق مقداد يا عيال ما. الله يسامحك، يلا. يسامحنا جميعا، bye يا قلبي، نفذنا بضمير، bye. يلا يا ام شعره، يلا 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 يا ام شعره. تعرف ليش هي تقول لك علق؟ يعني ظل يباوع عليه؟ لان هي شنو قالت؟ هي قالت احكام قوية بالبداية، عبالها قاسم طنبوره موجود يمها. كان قاسم طنبوره، تحياتنا له. اول ما صعدت شنو قالت؟ قالت هذا وين راح الرجال؟ قاسم يمها موجود، ما راد يدعم ضدي، ما راد يدعم ضدي. قاسم يعني قوي، تحياتنا له، فما راد يدعم ضدي. فهي قالت وين راح هذا الولد؟ وين راح؟ على قاسم. يقول العزاوي لا مو هو، بعد ما اعرف. فمن شافت الدعم استاذ علي، من نزل دعم، الله يوفقه ويكثر خيره، زين استاذ علي الاعلامي، بدلت قالت اذا احكامك طبيعية okay، اذا احكامك شو يعني تريد تنهزم. هي كانت مخليتها بس هيك على مود تنهزم. خالو بشرفك حول على البرده هناك اوضح. خالو بشرفك حول على البرده هناك اوضح. ليش؟ بالعكس خو هيك باوع. اوقف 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 ابراهيم. ها افتهمت افتهمت. هيش قصدك على مود الضوء. هيش قصدك، هيش ابراهيم مو؟ اي هيش يوضح. هيش على مود الضوء يصير بوجهي مو بالصفحه. تمام، خل امسح الكاميرا همتين. دقيقة دقيقة، افتهمت علي. اي مو هذا ال globe جبته من هذا الكبير. واضح خالو. استاذ علي يقول واضح، يقول واضح. استاذ علي يقول واضح. زين هسه هاي من هاي نور، اعتقد هاي نور. نور البارحة غلبتني، سوت لي عرس. هذا وين قاعد؟ قاعد بقلبك. كيف قاعد بقلبي؟ انا مش شايفه حدا بقلبي صراحة. لا لا انا بقلبك قاعد. ثاني بس لك يا جماعة، في حدا بقلبي؟ انا لي ساعة بطلع ما في حدا بقلبي. لا لا انا بقلبك قاعد بقلبك. رجع الكومنتات هلا. okay مد ايدك خلصيني، مد ايدك. شكرا يا الاسطورة، شكرا حبيب قلبي. مد ايدك خلصيني، قاعد بقلبك. على راسي اهل الشارجه، في فداتكم انا. تكبيس يا الربح. اسمعي، البارحة انت غلبتيني جولة. ايه يعني انت هلا اذا ربحت بضل في جولة فاصلة. لا غلبتيني جولة، رجعت غلبتك جولة. لا انت بس شنو؟ اسمعي اسمعي، بس شنو الفرق؟ الفرق انه كان عندي 40 ونه انت اخذتيهن، هاي الفرق. لا انا فزت عليك امبارح. ولك ادري ادري، مش شعره فزتي علي، اعرف فهمان عليك، بس قصدي وناتي اخذتيهن. انت بدك تاخذ، بدي ارجع اخذ لك وناتك، ابشر بعزك. انت ما عندك هسه، ما عندك كل شيء، ما عندك، مخلصة. مخلصة وانت خالص؟ لا انا ما مخلص، انا عندي زلمة معدله. يا الربع كلها تكبيس تكبيس يا الربع. شكرا يا المقداد، هذا مقداد تاج راسك قاعد يدعمني. يلا شوفوا يا جماعة، بدي اخبركم شغله. شفتوا الاسماء اللي قاعدة تتابعني؟ شفتوني قاعدين يراقبوني؟ هاي العيون انا فرت طيبة قلبي. يلا guys تكبيس تكبيس تكبيس. يلا تمام. والله العظيم تكبيس تكبيس. قسما بالله، قسما بالله يا نور، اذا افوز عليك راح حكمك حكم مو طبيعي. الكلاب قاعدين يراقبوني، يلا راقبوني، شوفوا كيف عم بهز طيبة قلبي. يلا يلا كلاب، يلا يلا كلاب. واذا ايه خلي تولي هاي الحركات، خل تولي هاي الحركات، خل تولي. بدلكم الحين طيبة قلبي. هسه راح اعلمش، هسه راح اعلمش ام شعره، هسه راح اعلمش. سبع وردات شباب، سبع وردات. ورد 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 ورد. هاي البارحة غلبتني مرة واحدة مستفحله. وردتين guys، وردتين وردتين. يا ولد، ويا استاذ علي، اخوان، ويا استاذ علي، يا ولد، ويا استاذ علي، ويا ورد. الإعلام. ورد، شو بكون؟ لا حبيبي، هذا مو طنبوره اليوم، مو طنبوره، مو طنبوره. هذا واحد كاتب اسم مو زين وحاط صوره الرجال. شكرا يا مداد، يا تاج راس مداد. تمام، مقبولة منك ام شعره، مقبوله. كفو منك ومن الله استاذ علي، كفو منك ومن الله استاذ علي الاعلامي، الله يرزقك. مع نفسك، اكيد ما رح اقول اسمك. يلا ولا. رودي طيب الاعلامي حبيبي، الله يرزقك، رحم الله والديك. دول قلبك ما يمر عليك ظالم، رحم الله والديك استاذ علي. هسه راح اعلمها لهم شعره. عن جد؟ شنو عن جد؟ عن البارحة مو جد؟ حكمتيني؟ انت البارحة مو حكمتيني؟ انا ما زعلت؟ فل فل عشان ما اعطيك كف عبوزك هلا. فل، امبارح ربحت عليك حضرتك وحملت حالك وشردت، قلت عنه عندي دعم وهمي. يلا يلا يلا. هاي شنو هاي؟ يلا، امبارح نزل score وقلت لي دعم وهمي. يلا. البارحة انت حكمتيني. يلا يلا يلا، اشرد، يلا يلا، هتتعلم كيف بس ينزل score تحترم اسيادك يا كلب. يلا. بشرفكم البارحة انا نزلت. هاش في العالم؟ ابراهيم انت موجود؟ البارحة انا نزلت. البارحة انا مو فتحت هاي مالت هذا سويته صح لو انا غلطان؟ شنو نزلت؟ هاش بيها هاي البنية؟ كم سنة ما ادري محششه. هاش بيها؟ هسه انت انا استوني فاتح وانت جايتني حاطتي صورة ناسي عجرم وانا شوف الاعلام الطيب خطيه استاذ علي ايش يقول؟ يقول كان قبضت ال score وياها باوع. الله يرزقك. واحضرها. حتى رقمها راح اوزعه. سمعوا. رفضت. نور، قسما بالله نور، هاي انا على ال live مباشر، قسما بالله هذا ما تردين عليه وما تصعدين وياي راح اوزع رقمك، قسما بالله. ولا انا صديقك ولا اعرفك ولا تعرفيني، تمام؟ هاي جتك وصلك الحديث. نور، قسما بالله نور، هاي انا على ال live الزمالة ستة جاي تدق علي يعني بيا حال. اي واحد دق عليه يسوي له حظر. خايا صديقتي انا وياها ونحكي يوميا وانا اشكي لها وهي تشكي لي وضحك والسوالف، هاي ايش فيها هاي؟ وابراهيم يعرف. تمام، ما راح اخليه مفتوح. اذا ما ردت قسما بالله اوزع رقمها، قسما بالنبي محمد. قفلت البث. اي رفضت مرتين، رفضت مرتين ما جاوبت. هاي فاتح الواتساب منها ساعة، اذا ما ردت راح اخلي رقمها هنا، أنا اخلي رقمها هنا وانعل ابوها لا ابو حتى عرضها. صار له سنة وياي. البارحة انا طبقت لها حكم، والبنية انا هاي احبها واحترمها ويعني احبها كصديقة يعني. شنو ما انا شو اسمه، انت البارحة نزلت شنو هذا، شنو هاي الافلام؟ انت البارحة سويتي حكم وانا طبقت لك اياه. موجودة بالبث مالتك، شو اسوي له ابراهيم؟ رنوش الحلوة كيفك؟ هلا يا مقداد، الحمد لله، كيفك؟ مشتاقين. لك العافية. رنوش ايش قد صار لك تعرفيني امانة؟ صار لي منيح. سنة، اقل السنة، تمام؟ لا، أقل من سنة، بس أقول لك شغلة. اقل. انت تعرفين بي انا لساني متبري مني، بس من اصعد بنية صديقة ما صح لو لا؟ صح. فهمت علي؟ شنو رايك تصعد وياي بنيه واني احترمها مثل ما احترمك واحبها مثل ما احبك، تسوي لي احكام اطبق الحكم، من اجي اطبق لها حكم تخلي تنهزم. لا، بس تكون الأحكام محترمة مثل ما أنت انت بتحترم. تعرفين انا البنات المحترمات اللي اعرفهن صديقاتي ما العب وياهن احكام مو حلوه، تعرفين معنى كلامي. صح. الكومنتات اللي عندي مو أول مرة بلعب، مو أول مرة بلعب معك. هذول عوفيهم، ما عليك فيهم، هذول. أنا معي شخصيا محترم. يلا افتح جولة يا مقداد، جولة واحدة. يلا جوله واحده please. مسموح فيها اكو كل بنيه شيء. نور ضوجتني، انت تعرفيها قديمه ويانا هي. ايه بعرفه والله بعرفه، لكن هو بس يطلع مع بنت محترمة هو بيحترمها. كومنتاتكم سخيفة. كيفك مقداد؟ شو اخبارك؟ والله الحمد لله، بس هاي البنية نور قبل شوي زعلتني صراحه. سنة وياي وانا وياها نحكي واتساب ونحكي على الفيس وعلى التليجرام وعلى الواتساب، هاي بين قوسين. هسه لحالها هنا ضرب راسها شات تنهزم. خلص، بجوز ضايقت من شيء. والله ما حكيت كلام مو حلو والله. والبارحه قالت لي على احكام، طبقت لها حكم وحكم قوي، افتح رجلي واسدها، افتح رجلي واسدها، قسما بالله وما زعلت. مقداد ما اول مرة بلعب معه. انا احكامي بتكون على القاعد وعلى الهادي، فلاتر وهيك شغلات، بس اما هاي القصص تبع الرجلين هاي ما لي علاقة فيها ابدا ابدا. لا لا، رنوش. ما رنوش. تابعنا. رنوش وغير رنوش، هذني صديقاتي من زمان ومؤدبات، وما العب وياها انا احكام قوية ولا شيء. هاي بوجهها يعني، انا ما العب وياها، احكيها بوجهها، ما العب وياها مال قوم وقعدي وطب حمام، ولا ما العب وياها السوالف. مو بس رنوش، هواية اكو بنات اعرفن يعني ما العب وياهن هاي السوالف. يلا غوالي نفتح ال double، هذا مو double، هذا triple. يلا اللي عنده مقداد عملوا انسحاب. لا والله رنوش زعلت من هاي البنية حيل، زعلت. يلا مقداد يلا. نعم. والله زعلت من هاي البنية حيل، ضايقت قسما بالله. لك عادي مقداد، ما بدي ازعل القصة. ولك لا، احبك يا صديقه، شلون انت يعني مثل احترام بيناتنا احترام. إيه، ما انت لازم ما تزعل منها، ابصر شو صاير معها، بجوز مضغوطه، بجوز تضايقت من الحكم مو عاجبها، ما بعرف. ولك ما عادي. قلت ولك لسه ما قلت لها على حكم، لسه ما قلت لها. هذا الولد تحياتنا الاستاذ علي الاعلامي، نزل 3500 4000 فما جاء دعم، شو تسوي؟ هيجي وراحت هربت. عادي، انت مو ذنبك، هو بيقدر الداعم، بيقدر هذا الشيء. يلا روق روق، الدعم محبة بالنهاية، ما له دعم بس مشان لأنه دعم كارثة. ارحب غوالي، triple triple. Triple. لا لا، اليوم تهالك على ابو جنب، يعني التهالك اليوم ما طبيعي، ما طبيعي. لا عادي حبيبي، حبيبي الطيب تمساح الغالي، مشتاقين، الله يرزقك. ابو عايد رودي منورين، حياكم الله. تكبيس و share غوالي، تكبيس و share، تكبيس و share. هلا. عاش ايديكم على التكبيس بعد يا ولد، بعد تكبيس، عاش ايديكم. صار لي 40 35 35 دقيقة، عاش ايديكم بعد لل 200 اخوان، كل ساعة 200 بشرفكم. باقي 30، باقي 20 دقيقة يصير ساعة. فضل وليس امر. يا النبي. والله شنو هذا؟ منو هذا اللي قاعد يبلغ؟ لا. كفو منكم، كفو منكم من الله. اي والله تكبيس شوي، تكبيس لل 200، لل 200. بعرف يا مروان، بعرف بعرف. سليماني ارحب. حبيبي 6:15، 6:15 فتحت، بس 6:15، 6:17. الولد قالوا لي بالعراق ب8:15، صار لي نص ساعة. هسه عندنا ب6:50 راح تصير، صار لي 30 35 دقيقة. شفت. تصبحتك على خير يا مقداد، موفق ان شاء الله. الحلوة رنوش، الله معاك. يسعدك. bye bye. مع السلامه. bye bye. والله يا نور انت هنا بالبث موجوده. انا ترى الواتساب عايفه مفتوح نور، الواتساب صار لي سنة وياي، احكي وياك بكل احترام، ما فد يوم بالواتساب سيت الادب لك، ايش قد حكيت وياك، ايش قد انا حكيت وياك، ابد ما فد يوم سيت الادب وياك ابد. وهاي أنا على الكاميرا لا فد يوم قلت لك تعي هي تسوي او هي تسوي، ابد، احترام متبادل بيناتنا. بس على هاي الشغلة منا ساعة ما راح تدقين عليه وتردين، قسما بالله رقمك راح اخليه هنا، واذا خليت رقمك هنا ايش راح يصير بيش؟ بعد ما راح تقدرين تفتحين واتساب، يعني توقفينه. هاي ليش الرسالة؟ لا تقولين ما قال لي. كائن طافره روحه، شنو هاي بنيه دزت لي اسمه كائن طافره روحه، خلينا نشوف هاي شنو قصته. كائن طافره روحه، اوافق عليها؟ والله ما ادري. كائن طافره روحه، شنو هاي ولد بنيه كائن طافره روحه، والله ما زين. هذول شنو ذول؟ قلبي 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 قلبي. شو قلبي ما قلبي، بعدنا كل شيء ما سوينا، شو قلبي ما قلبي؟ لا لا لا، في الكومنتات عندي يا عمو. عامل ايه؟ ما عامل شيء، انت شو عامله بشعره؟ لا، السلام عليكم، تلعب جولة؟ انت من وين من وين؟ من العراق. ما العب ويا العراقيات، bye bye خالو، bye bye. طب ما انت من bye. العراق اهو. انت من وين؟ من العراق اهو. ثانية. انت من وين؟ من مصر. ليش تقولي انا من العراق؟ عشان انت من العراق، واحلى بلد العراق على راسي. قولي والله من مصر. والله وربنا من مصر، هكدب ليه يلا يعني؟ تمام، يلا تمام تمام تمام. مين حدك عم يحكي معك؟ مين حدك؟ ماما واخواتي. الله يخليك اياهم. الله يكرمك يا غالي. يخليك لينا يا عم. بصوا يا جماعة. اسمه كده. انا صراحة جيت انزل، بس من قلتي لي احلى ناس العراق رجعت قبلت. لا، انتوا يعني حبايبنا، شكوا معاكم. لا مو من انت صغير عمو، ويعني عرفتي كيف صغير، ايش قد عمرك؟ 17. ايش قد؟ 17. 17. شلون خلوك هذا؟ مقداد العراقي البارحة وزع تمن وقيمه، والله حبيبي. يا جماعة بيستك بس حبايب قلبي، بيستك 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 بيستك. شلون خلوك تلعبين انت؟ شلون خلوك تلعبين بي انت عمرك 17 شلون؟ عادي، احنا بنطلع على لايفات من بدري، فانا حبيت اللايفات يعني، مش عشان حاجة يعني. مو انا على مودك بعدك صغيرة يا عمو، بعدك صغيرة. ما هو ال live بتاع اخواتي يعني، فاهم حاجة؟ انا بطلع يعني. تبع اخواتك تلعبين بيه، ها okay، تمام تمام. وردتين وردتين. وردتين يا جماعة من شخصين مختلفين، وردتين يا جماعة. وردتين يا شباب من شخصين مختلفين. ياه، قاعدة كده بشرف، عندي 43 واحد live اول مرة. والله الصحة. وردتين يا شباب. ان شاء الله. طب ادوها. وردتين يا كسروا دماغي. وردتين يا جماعة، وردتين. مش رد فعل بالعلم. ده يا قلبي. الأربعين. انا ده عمال يضحك. الأربعين أكيد مين جايين من عند عمك، صح؟ عباس يسعد قلبك. ورد يا جماعة، ورد من اي شخص، ورد ورد. وردة. ليه يا جماعة؟ ليه يعني كده؟ أكيد هرجع أحسن. حاضر يا زهراء. طب عايز يكونون باكبة. يا جماعة، عايز اكسب يا جماعة، عايز يا اكسب الله يا بالله. كريم يا رحيم. ابو عابد يسعد قلبك يا عمري. بلاك حبيبي. تسلمي، عملوا لنا متابعة يا يا جماعة، الناس اللي معانا في ال live يا جماعة، يا ريت تعملوا لنا متابعه عشان ايه؟ تتابعوا كل جديد احنا بننزله على الصفحة. حبيبي، ويا ريت تشاهدوا المقلب بتاعهم. الدنيا بيت بس غلطتي. احمد ابو عايد منورين، حياكم الله. جمال كبس وان شاء الله يسترها عليكم يا جماعه. ابو عابد اهو. اهو. ال level العالي اهو، ابو عابد اهو. ال level العالي اهو، ابو عابد اهو. جماعه نكبس ونشرح حبايب قلبي والنبي. ابراهيم يقول 18,000 تبع البطاطا. ها تمام، وزعهن للمساكين ابراهيم، الفلوس وزعهن. نكبس ونشرح يا شباب. مصطفى الغريب. هسه قاصر تايد صابون شعله يعني. درجات يا جماعه، ثانيه واحده يا جماعه، انا عايزه اكسب التسع والنت من عيني. وان باقي 5 دقائق. ولا تاخذي. 7 دقائق يصير لساعة، باقي 7 دقائق. وصلونا ال 200 بشرفكم. يا جماعه والله يا حبيبي يا جماعه. 192، ها 192، تمام زين. اي يعني باقي 8000. تكبيس تكبيس تكبيس، ما شاء الله عليكم. دايما كده يا جماعه، دايما كده كسفني، اقول لكم ايه. ابراهيم اذا تسمعني فضل وليس امر، نزلت مقطع السندباد ما تشوف لي يا والله صارت عليه مشاهدات قبل ساعه ونص، صارت عليه مشاهدات لو بعده مشاهدات لايكات جت صارت عليه. ابراهيم فضل وليس امر. يا جماعه تابعوني يا حبايب قلبي. معانا يتابع اهو. ابو عابد يسعد قلبك يا ابو عابد والله. حج حسين يقول صار عليه 18,000، البسطيه يقول صار عليه 18,000. 18,000 يعني بركة الله يصعد. وردة بوردة. 500 like. مهند يقول 12 شوفنا عنابته. يلا يا ام شعره، يلا bye bye. طلبت بمعرفتك، اعملي متابعه. ان شاء الله راح اسوي لك واحد شوي النوب. شوي النوب اسوي لك واحد. 1000 like البسطيه يقول، ها 1000 like 18,000، شنو قليل هذا؟ اذا 18,000 شلون يصير 1000 like؟ لازم اقل شيء 1500، 1400، والله ما اعرف. 1200، ها 1200. اي ما يصير هذا 18,000، يعني هذا رشق اذا 18,000 شو اسمه. سيدرا، من هي سيدرا؟ 1200. شوف ابراهيم عقيد راسا، هذا امر القوه الجويه، باوع شلون جابه 18,000 مشاهده، 18 K، 1200 like، هيك معقوله. مو اذا 1000 او جو ال1000 يعني رشق يصير هذا. خاف انه بيطلع واحد راشقه يسوي لنا مشكله. من يصير رشق مو زين، تعرفون شنو معنى كلام، نضرب الحساب. قال ابراهيم ما مسوي اعاده نشر المقطع. لعبت معاك. هلا والتونسيه الحلوه. عسلامة. كيفك؟ الحمد لله، كيفك انت؟ على فكره الشباب حبوك ها. يعيشك ربي يخليهم. اي والله قالوا عيونها حلوه ويعني وشكلها مقبول. بس انا عندي سؤال يعني، excuse me. Yes. مد ايدك اول شيء. انت single ولا متزوجه؟ I'm single. والله؟ هي ليش مبين علي متزوجة؟ إيه، مو هذا ابو عايد، هذا واحد ابو عايد تعبان، صاحبي تعبان، هو صاحب املاك وشركات بس تعبان نفسيته، فقال لي خال بدون زحمه اذا تلاقيك وحده حلوه من تونس عيونها خضر شقره بلكت الله تزوجني اياها، انت جيتي سبحان الله، فراح افاتحك بهذا الموضوع. يخدم خطاب. شنو طلباتكم اللي تتزوج عراقي؟ شنو طلبات؟ طلبت في شو؟ يعني مثل هسه ابو عايد صديقي هذا الولد المصمم صاحب الاموال والشركات والمزارع اللي يتزوج تونسيه، شنو الطلبات مقابل هذا الشيء؟ ما فيش مقابل، المقابل نكون شخص محترم. شخص طيب. هو محترم، هو هواي هواي محترم، ابد ما يضرب جلخ، محترم. إيه. بس. هو محترم كثير كثير، وحياة اختي وحياة امي محترم. وين امك؟ تحكي على امك، okay. والله صراحة انا ما نفهمش عراقي good. شلون نحكي تحكي لبناني؟ تفهميني على حكي لبناني؟ وانا انت احكي وانا تو نحاول نفهمك. طيب، عندي رفيقي بده يتزوج تونسية، شو الطلبات؟ طلبات في شو بالضبط؟ يعني مقابل الزواج. ايه، انا قلت لك المقابل انه يكون شخص محترم، طيب، بس بيخاف الله بس. اي، هو يخاف الله هواي والله ابو إيه. عايد حبيبي. شو بدك؟ هاي البنية، شفت البنية؟ شوف خالك شلون يحبك، شفت ابو عايد؟ ورد ورد شباب، حبيبي العراقي. كذا ورديت. هو محترم، هو راح يجي يمك يحط لك ورده. قل له يجي يحط لي اسد باش نعرف. أسد. برشا يعطوني عمي ورد. الاسد راح، صار له 5 اشهر، غيروا الحكومه، غيروها، بعد وين بقى؟ بقى اسد؟ بقى فهد؟ غيروا الحكومه عمي. شو غيره؟ ولك غيروا الحكومه تبع سوريا، غيروها، ما ظل اسد. ما ظل؟ ما ظل، لا والله. ليش؟ شالوه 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 بعربانه، ما اعرف شنو. شو حطوا مكانه؟ حطوا مكان النمر. okay، يبعث لي نمر. ها هو إيه؟ ما عنده شو يبعث لك نمر؟ هو النمر شايله بحضنه ويفتر بيه 24 ساعه، ابو عايد شايله بحضنه ويفتر بيه. ليش انت مو قلت هذا صاحب شركات وما ادري شو؟ عمي ابو عايد، روح ذب لها النمر تبعك، النمر تبعك روح اعطيه اياه، يلا يلا ابو عايد، روح اخذ النمر واعطيه اياه، خلصنا، هاي البنيه تريد النمر مالتك. ابو عايد تريد النمر مالتك، يلا بعد شو تريد؟ يقول bye، صارت دعم. لا، انا كنت بعرف إنه اذا كان هو يعني انا كان خطبتها لابراهيم، بس ابراهيم ارول، يدور ولد ابراهيم. ابو سلمان welcome. يقول انا خاطب، ايش خاطب؟ المن خطبت؟ خطبت رودي؟ المن خطبت؟ وسهلين، كبسوا خلينا نفوز. هذا أبو عايد. هذا ابو عايد هم يقول انا شو اسمه؟ فوزوا عليه، شو الفيز فيز علي راه. هذا ابو عايد هم طلع ولادي، يقول عنده حلوين. فوز عليه الجولة هادي. اقول لكم هاي شنو، المصممين نصهم ولاديين. شو هذا ابراهيم ولادي، هذا ابو عايد هم يقول انا ولادي، هم ادور حلوين، شنو القضيه؟ الحكم على موتة. ها، تجي الموطه؟ ايه، شو يعني موتة؟ موطه هاي البنات يحبنها، يمصن بيها، شلون ال شو اسمها، دور ذمه، دور ذمه، ايس كريم ايس كريم ايس كريم. شبيها؟ هو هاي البنات يحبنها، يمصن بيه، يقولوا له موطه، انتم سموها ايس كريم. انت تحبين الموطه؟ ليه ما نحبش هنا؟ ليش؟ موطك البنات يحبنها، بالعكس، ماكو بنيه ما تحب الموطه، كل البنات يحبنها. تفرض عرفت الايس كريم هي يعني شو اسمه. هسه هذا ولد بنيه، والله ما اعرف، دازلي. هذا جاردن ما صعده، بعناد ابراهيم ما صعده. من صعده ابراهيم راح يسوي لي شغله، راح يتابعه. اصعد هاي البنية احسن. كفو منكم من الله على التكبيس. ها. يا bıçağı. اتفل عليك، اتفل عليك. الحمد لله. راح انزل ولي. هذول ما اعرف ولد الي الزولي، قسما بالله ما اعرفهم. ولد الي الزولي صعدهم تبتلي. خلينا نشوف. اي والله هاي فاتح شو اسمه. شوف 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 شوف، لا تسب لا تسب، اسمع اسمع، وجهك عليه غضب. اصبر اصبر، لا تسب، انا ما سبيت ما سبيت ما سبيت ما سبيت. والله دقيقة ما دقيقة أسبك. دقيقة دقيقة. قسما بالقرآن ما اسبك، قسما بالقرآن. تؤمن بالقرآن؟ أؤمن، صدق. ليش ماخذين علي هاي النظرة؟ ليش؟ هم كاتبينها كلهم يقولوا لي اهرب. ليش تهرب؟ يعني اذا انا رجال لا سابك لا حاكي عليك لا يعني كلام سمعك كلام مو حلو، ليش؟ يا اخي شكلك ما طمنت لك صدق، يعني اكذب عليك ما طمنت. يعني يا جماعة الخير واحد. كيف حلق القرآن؟ هذا قاعد يحلف بالقرآن، كيف يحلق القرآن؟ انتم مجانين؟ شفت؟ هسه انا حبيتك واحترمتك. ليش؟ لان انا جاي احلف بالقرآن. معقولة واحد يحلف بالقرآن؟ شنو القرآن ما يصير. غلطانين غلطانين يا جماعة الخير، انا ما شفت شيء، انا ما شفت انت شيء. من وين؟ انت من وين؟ من وين؟ انت هاي ليش صعدتي هاي؟ هذه لانها لا، لانك حقير كافر، انت كافر، اعوذ بالله منك. هذا ايش فيه هذا الولد؟ اخ قطني معاه. لا هذا ايش فيه؟ ايش فيه هذا الولد الهبة؟ هذا ايش فيه هذا؟ هذا ايش فيه هذا؟ مضروب براسه؟ معقولة مضروب براسه؟ اخوان عفونا من الشقة، عفونا من الشقة. يعني انا من يعني مثل هسه انا حارس شخصي، هو صعد وياي يقول لي وجهك مال يعني مال واحد راح يهجم، وجهك مال واحد راح يسب، وجهك مال واحد غضب عنده. يعني انا شنو حكيت؟ والله ما حكيت وياه كل شيء بالقرآن، لا سبيته لا غلط. يعني شلون؟ هسه حتى الاسم انا هذا الاسم على القديم كاتب مقداد العراقي، مو الحارس الشخصي. لا حول ولا قوة. راح ارجع اليوم الحارس الشخصي والا انيشا لاخته. هاي انا تابعته، شوف ايش راح اسوي. ميمي يلا. هلا حارس مقداد. ميمي انا بعد ما احبك، انا ما احبك بعد. ليش؟ شنو سويت حارس؟ شنو هاي حاطت لي هاي الصورة تسوي براسي شيء شكو؟ لا انا ما اعرف اصلا، عندنا باوروبا صاير هيك، بس رومانيا معلق عندي. لحظة شو معلق؟ انا من اشوفك قمت اخاف. شنو هاي؟ لا لحظة لحظة لحظة. شنو هاي؟ هاي صاير بيها البنية؟ جاي ترهز ما ادري، واحد قاعد يصمت بيها والله ما اعرف شنو هاي. شنو باوروبا؟ مو انا باوروبا، انا وين؟ انا خارج الاتحاد الاوروبي، غير انا باوروبي قاعد هنا. والله ما اعرف جايتها الدورة ما جايتها تشبه ما اعرف. غير انا هنا موجود. نصعدها نشوف شنو قصتها. السلام عليكم. مرحبا. مرحبا. كيفك؟ الحمد لله، انا بخير، وانت؟ الحمد لله بخير. انت ملحنه؟ العب الكمان واغني، وانت؟ والله انت من وين؟ من وين؟ انا من بلد المغرب. اهلا وسهلا، على راسه تحيه. تحية كبيرة لك، وانت؟ انا شاعر العراقي لكاظم الساهر. الله! الله يحفظك. والله. سمعينا ما شاء الله اغنية كاظم عليك. الساهر، سمعينا، ما انت الله اسمع اغنية كاظم الساهر. طبعا، okay. اي والله، من ايدك وسمعينا شيء حلو، الله يحفظك وانت حلوه. ربي يحفظك انت، شكرا. okay، ملحن. اي والله. ما شاء الله. ما شاء الله عليك، الله يحفظك، الله يوفقك ان شاء الله. الله يوفقك انت. عادي عادي، لا ترتبكين. انا اعرف الملحنين من يصعدون ويانا كلهم يرتبكون، لانه شعراء احنا معروفين على الوطن العربي. ارتكتب لاني العربية عندي ناقصه شويه. انا الان اتعلم اللغة العربية الفصحى لاني انا مغربية كبرت في كندا. إذن okay، برافو. ما اعرفش الجوابات كلهم، فهمتني؟ نعم، هسه غنينا اغنية لكاظم، استاذ كاظم. عندي زيديني عشقا او كلك على بعضك حلو. كلك على بعضك حلو، كلك على بعضك حلو. الله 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 الله، يلا شباب، شوفوا كلماتي، يعني حتى المغاربة قاعد يغنون بها. كلماتك؟ non، لا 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 لا، ما شاء الله عليك، wow، كلمات ما شاء الله. يلا. برافو. توكلي على الله وديلك. okay، بسم الله. بسم الله، يلا خليه يوقف بصورة صحيحه، يا الله. الله! الناس يقولوا لي شيء آخر، ما هذا؟ just one second please. كتعرفوا؟ لا حول ولا قوة الا بالله، شنو راح اكتبوا لها؟ عزيزتي، هذول اعداء النجاح، الله وكيلك، عوفيهم، تفضلي كملي الاغنية. هربي، أهرب. لماذا تهربين؟ الناس اللي كنعرف شيء ما جاوبوني. الله وكيلك كذابين، الله وكيلك. شخص طيب. يا اخي، البنية طيبه، افتهم عليكم، بس هي ما اعرف راحوا He's not telling the truth. He's lying to me. I don't like this. كملي الاغنيه، كملي يا عزيزتي، كملي. شوف، انا نيه، انا نيه نيه بزاف، لكن كيكذب عليا حرام عليه. الله وكيلك، الكلام اللي كاتبه لك اياه كذب. خلصينا يا بنت الحلال، عندي مواعيد كثير والله ويا الفنانين. كاتيا، he burned قرآن؟ لا. استغفر الله، يعني حاط القران وحاط الله اكبر، حاط كلمة الله اكبر، شلون؟ ما يمكنش burned قران، داير تسبيح هنايا. اوه، شلون؟ He's just a funny guy. okay، اذا ما كيكتبش الكلمات ولا كذب عليا. Oh my God. شوف، اقول لك نتكلم مرة تانية. الناس عندي قالوا لي إيه، أسألك، ممكن أسألك السؤال مقداد العراقي؟ نعم، تفضلي. يقولون أنك حرق القرآن. ها. صحيح؟ قسما بالله كذابين. ليه تكذبوا عليه؟ حرام، والله حرام، هذا كذب كبير. طيب هسه هذا. انا شنو ذنبي؟ هسه انا رجال شاعر، شنو ذنبي؟ انت من سالتيني هذا السؤال وانت ما محسوبة على المشاهير، انا فكرت انه انت ملحنه، يعني مثلنا محسوبة على المشاهير، انا ما اعرف فيك انه انت ما معروفه، يعني شلون؟ أنا مثلاً؟ مش معروفة، أنا أغني، ألعب في إيه طيب التيك يا توك. بنت الحلال. اذا مش معروفه ليش تقرين comment؟ ليش تقرين؟ لانه صحابي ال comment، لازم اجاوب ال comment، دول الناس معي انا، الله الله عليهم، تبارك الله عليهم. الله، استغفر الله. ازاي؟ اه. لا. حبيبي. ما حرقته ما عمار. حرقته ما حرقته ها. يا اخي ما اعرف، هاي البنيه صعدت على عبالي من المشاهير، ايش مدري، انا ما اعرف صعدت والله ما اعرف. لا، حرق القرآن ما نقدرش ما نقدرش، انا مسلمة انا. يلا. ما ماشي. نقدرش. ماشي. راح انزلها راح انزلها راح okay. انزلها. يلا مع السلامة، الله معك الله معك. يلا bye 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 bye، روحي. bye. روحي روحي. اذا ما تعرفين تنزلين، يعني شلون الا انا انزلش؟ هاي شلون والله؟ هاي السالفه انه صار لكم واحده مزنجره، لو تقولوا لها مو حارق القران، لو تقولوا لها حارق الدنيا كلها هم ما ترى. خليني اشوف لكم واحده بس من ذن الساقطات دقيقه. انا اعرف شنو، انا اعرف شو راح اسوي لكم هسه. راح اجيب لكم واحده ساقطه خلقيا، لو تقولوا لها حارق مو القران، استغفر الله رب العالمين، تقول لها حارق الكعبه، زين. السلام عليكم. احلى صبيه. كيفك؟ يعني الحب تبعي راح اصيحك. كيف؟ مد ايدك مد ايدك، خليه يوقف، مد ايدك. ما فهمت. كيفك يا حلوه؟ كيف صحتك؟ خير، وانت بخير؟ انا مو بخير. ليش؟ البارحه الليل كله افكر فيك. ليش عم بتفكر فيني يعني؟ لانه حلوه وعجبتيني صراحه. لا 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 لا، يعني انت بحترمك. ليش؟ الحب حرام؟ الحب حرام؟ لا، يعني انا بحترمك مثل ابي يعني. يعني انا بشوفك مثل ما بقدر والله، بدل الاحكام بترجعك بدلهم. ولك ما في شيء ما في شيء، هو برنامج كله يعني ضحك وتسلايه، يعني هو هيك. بس بدل الحكم. طيب قولي احبك 10 مرات هيك، احبك احبك 10 مرات. والله. ولك ليش تضحكين؟ ليش تضحكين؟ ما نقدرش والله. لك وين المشكله؟ وين المشكله؟ يعني واحد ولك انا عمري 35، عمري 35. والله ما بقدر والله، اسمح لي بس يعني. زين. فيك زين. تغير. okay، راح اغير منك جوله كامله، تمسكين شعرك هيك هيك. تمسكين شعرك. Okay. جولة كاملة. Okay، هيك. ايوه ايه. Okay، راح اجيب الواحد ونص. لا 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 لا، بيدك بيدك بيدك، لا. آه، بايدي، okay. ايه ايوه، هيك تمام، ايه هيك، وتظلين هيك على جنب، تمام، حلو. يلا. ايوه، يلا، هاي جولة كامله، يلا مد ايدك. يلا يا جماعة، يلا كبسوا. هسه راح اسمعها شعر عراقي، شعر حلو، شعر على هاي الخلقة الحلوه، على هذا الجمال الحلو. يلا يا جماعة، كبسوا كبسوا. احبك يا مشامه والوجه دوار، احبك يا مشامه والوجه دوار، وقلبي عليك من الزغر دوار، لعوف مهنتي واشتغل دوار، وابوسك كل صباح وكل مسيء. شكرا. الله يسلمك، لا شكر على واجب، اهلا وسهلا. ميرسي فارس، ميرسي. يلا يا جماعة، نجيبوا 1000 نحكموا عليه هاي. يلا يا جماعة، كبسوا، نجيبوا 1000 نحكموا عليه هاي. ايه، مقداد هي دمها محبوب، هو محبوبه، مو انا قلت لك هو دمها محبوب، دمها محبوب من الله. يلا يا جماعة، نجيبوا 1000 نحكموا عليه. لا ما يصير، ها ينعاد الحكم، انا ما يصير. آه، ما بعرف هسه. انا شنو قلت لك؟ تمسكيها هيك مسكه واحده، ما يصير يعني، ما يصير. اه، pardon، ما نزيد. يلا. ما نزيد. يلا يا جماعة، يلا. ايه هيك عادي، هيك عادي، هيك عادي، عادي، ما في عييت. مشكله. والله. خطيه، تعبت ايديها، تعبت. يلا خلاص خلاص خلاص، نزلي ايدك، نزليها، خلاص، نزلي نزلي، خطيه. اوف، والله العظيم قومت. يلا يا جماعة، دقيقة. قسما بالله قومت. زين، قسما بالله ما صارت في حركه، قسما بالله، ذكر اسم الله. انا احب هذا الموديل، احبها لان هي سمارها وحنطاويتها، يعني شعر محبوبه محبوبه. قالت لك وحدة اخرج من الغرفة، ولادك تعبانين. اولادي؟ ولك انا ما متزوج. قسما بالله ما متزوج. قالت لك واحدة، مش أنا. ولك ما باعي، ها هاي جالس هون. يا جماعة. وهاي شوفي، وهذا الاستديو هذا لحالي، وهذا البيت، ها الله وكيلك. ما يا جماعة، تكذبوا. قسما بالله لحالي بالغرفه، لا متزوج ولا شيء. يلا يا جماعة، ثلاث وردات. آمين. قالوا خلصت اثنين، شو اسوي لك انا؟ جابر. خلصوا ثلاثة بعد. ورد ورد يا ولد، ورده. عنده وردة. سمير سعدون، تاخرت. مسكين، داروا في live 7. يلا يا جماعة، يلا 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 يلا، كبسوا. تكبيس يا ولد، تكبيس على 300 بشرفكم، عاشت ايديكم، عاشت ايديكم. هاي الساعة الثانية راح هماتين تجينا 100 النوب على 300، فضل وليس امر، العين بها 700 وشوية، يعني كل واحد 100 تكبيسة. وينك؟ اريد اسالك سؤال. شنو؟ شنو؟ يا حلوة، ليش ما اظافرك، ليش ما حاطه اظافر؟ لكن بس ذيك هذا شو طار. ها طار. طار. احنا واحد تقول خطيه طار. يلا يا جماعة، يلا كبسوا. مو مشكلة. شكرا. يلا حبيبي. يلا. bye bye. سلام. سلام سلام خالو، شوفي خالو، قلت لك خالو. يلا. يلا سلام. يلا يلا، bye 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 bye.